السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 4 من ليكزام ناسيونال 2010 لا سيسيون دو غاتراباج. هاد ليكزرسيس عليه 3 تاع لي بوين المتخصص ولا المتعلق في لي سويت نيميريك. قبل ما نبدا لا كوريكسيون تاع هاد ليكزرسيس كننصحكم ترجعوا للبلاي ليست لهاد ليكزرسيس هذا. في البلاي ليست تاع لي سويت نيميريك راه درت لاكور ولا درنا ليتود تاع هاد لا سويت هادي اللي مديفيني بهادشي اللي كاين هنايا بطروا ميثود، وفي الناسيونال ان شاء الله راه غيعطيكم وحده من هاد لي 3 ميثود، ولا يقدر يديروا شي اكزرسيس يديروا جوج تاع لي ميثود في اكزرسيس واحد كيما داروا في ليكزام تاع 2020. دونك هي لا ميثود الاولانيه، ها هي لا ميثود الثانيه، وها هي لا ميثود الثالثه. ننصحكم ترجعوا تخدموا هاد ليكزرسيس هذا. نرجعوا دابا ليكزرسيس تاعنا. هذا هو ليكزرسيس. دونك في لا كيسيون الاولى قالوا لنا مونطري كو يو ان راه ستريكتومون بوزيتيف، لا سويت يو ان ستريكتومون بوزيتيف. غنحاولوا نمونطريو هاد لا كيسيون هادي ونوتيليزيو لو ريزونمون بار ريكيرونس. مزيان. دونك اول ايتاب في الريزونمون بار ريكيرونس شنو هي الفيريفيكاسيون ياك. دونك نبداو. دونك اون خصك تفيريفي بان هذا راه فري بوغ ان نونتي ناتوريل. الا رديتو البال هنا معطينا يو دو زيرو. دونك اون دونك غندير الفيريفيكاسيون بوغ ان ايكال زيرو هي ان، وكي داير هاد ان هادي راها ستريكتومون بوزيتيف. غنكتب هنا الور هاد لا بروبريتي هادي يو لي ان ستريكتومون بوزيتيف مالها راها فري بوغ اشنو بوغ ان ايكال زيرو. مزيان. نمشيو ليطاب الثانيه. عافاكم قبل ما تبداو هاد ليطاب اش غديروا؟ ديما تبقاو ديروا سوا شنو عندي هنا بوغ توت ان ابارتين ان. دونك غندير سوا ان ابارتين ان. هذاك الان ماشي كيلكونك، لا غادي نفيكسيو. هو كيلكونك ولكن غنفيكسيو. دونك غندير هنا فيكسي. سيبوزون كو داكشي اللي كنبغيو نمونطري كنسيبوزيو بانه فري. سيبوزون كو يو لي ان راه ستريكتومون بوزيتيف. واشنو خصنا نمونطري؟ بان هاد لا بروبريتي راه غيست فري بوغ ان بلس ان. لي مونطرون كو غتمشي لهنا فيما لقيتي ان غادي ترومبلاسيها ب ان بلس ان. مزيان. قلنا هادي سيبوزيتها بان فري، دونك عندي الحق نستعملها. اون يو لي ان ستريكتومون بوزيتيف امبلي. شنو غندير هنايا؟ نحاول نمونطري بان يو لي ان بلس ان اللي هي هادي راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك غنمشي نشوف لو سين تاع النوميناتور وغنشوف لو سين تاع الدينوميناتور، خصهم يكونوا بحال بحال باش نقول بان راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك غندير هنا لونكادرومون تاع النوميناتور. دونك اشنو خصني؟ عندي يو لي ان ها هي، خصني غير ملتيبلي في ديك 3. دونك 3 يو لي ان غادي تكون سوبيريور ستريكتومون. غنضرب هنا في 3 وهنا في 3. ما غاديش نغير لوردر علاش؟ لان 3 ستريكتومون بوزيتيف. 3 فوا 0 راه هي 0 اي. وغنمشي عاوتاني هادي وغندير لها لونكادرومون. اش غادي ندير؟ غادي ناجوتي هنايا 21. دونك عطيتينا 21 بلس يو لي ان غادي تكون سوبيريور. اجوتيتي هنا 21 وهنا خصني اجوتي 20. كنت نمشي حبال. دونك 3 يو لي ان راه ستريكتومون بوزيتيف، وهاد الدينوميناتور حتى هو راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا كوسيون هاد الكوسيون هذا على هذا غادي يبقى ستريكتومون بوزيتيف. وشنو هو هاد لوكوسيون هاد؟ هادي راه هي يو لي ان بلس ان. شنو بقى لنا؟ لا كونكليزيون بار سويت ولا دابري لو ريزونمون بار ريكورونس بار سويت يو لي ان راه ستريكتومون بوزيتيف بوغ توت ان ابارتين.
نمشي معكم لا دوزيام كيستيون. La deuxième question, on a montré que ULN plus 1 est inférieur strictement à 1 sur 7 fois ULN. هذه نقدر نديروها بدو ميثود، نقدروا نديروها غير بلونكادرمون ولا نمشيو نشوفوا لو سين تاع الديفيرونس. مزيان قلت لكم هاد لا كيسيون الا قدرتي تخرجها بلونكادرمون، لونكادرمون راه ماشي ديما خدام، قدرتي تخرجها بلونكادرمون هي هذيك، ما قدرتيش غادير غتمشي دير لا ديفيرونس اللي دار ULN بلس 1 موان هادشي اللي كاين هنا غادي يخرج لي شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف، واللي دار هاد الكبيره موان الصغيره خصني نلقى شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف. فاش غندير هنا غنمشي نديرها بلونكادرمون. مزيان دونك اول حاجه سوا ان ابارتيان لان اون ULN راه ستريكتومون بوزيتيف امبليك غنحاول ندير لونكادرومون، نحاول واخا تبعوا ما شنو غندير هنا، نحاول نقلب على ULN بلس 1. الا رديت بالي ULN بلس شنو فيها 21 بلس ULN، دونك غندير هنا 21 بلس ULN غادي تكون سوبيريور ستريكتومون 21. الا رديتو البال في ULN بلس 1 هاد 21 بلس 1 راه كاينه في الدينوميناتور، دونك هنا خصني ندوز لانفيرس، ولكن راه ماشي ديما عندك الحق دوز لانفيرس. هنا بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف، دونك عندي الحق ندوز لانفيرس. فوقاش عندك الحق دير لونكادرومون تاع لانفيرس ملي يكونوا بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف ولا بجوجهم ستريكتومون نيجاتيف، الى خير واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف، دونك لونكادرومون هنا ما خدامش. داكشي علاش غتمشي خصك دير لا ديفيرونس. دونك بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف ملي غندوز لانفيرس خصني نغير لوردر. يلا دابا هادي اشنو خصها باش تولي ULN بلس 1؟ خصها هاد 3 ULN اللي كاينه في الدينوميناتور، دونك غنملتيبلي هنا في 3 ULN وهنا في 3 ULN، وما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان 3 ULN راه ستريكتومون بوزيتيف. ضربت هنا ملتيبليت هنا في 3 ULN وهنا في 3 ULN، ما غيرتش لوردر. علاش؟ لان بويسكو ULN ستريكتومون بوزيتيف حتى 3 ULN غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. شنو هي هادي؟ راه هي ULN بلس 1 انفيريور ستريكتومون 3 على 21 راه هي 1 sur 7 و ULN هاي. Alors, pour tout n appartient à n, نمشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا دوزيام كيستيون. نمشي لا دوزيام مي لا تخوازيام. La troisième, on nous montre que la suite est en décroissante. C'est la première partie de la question. La deuxième question est bien convergente. Tu vois, je nous dire, on a 1 sur 7 est inférieur à 1. C'est vrai. 1 sur 7 راها انفيريور ستريكتومون من 1 امبليك. اشنو غندير؟ غادي نملتيبلي هنا في ULN وهنا غادي نملتيبلي في ULN. شوفوا شنو غادي يطرا. دونك 1 sur 7 فوا ULN غادي تبقى انفيريور و 1 فوا ULN راه هي ULN. علاش ما غيرتش لوردر؟ لان ULN راه ستريكتومون بوزيتيف. ملتيبليت هنا في ULN وهنا في ULN ما غاديش نغير لوردر لان ULN ستريكتومون بوزيتيف. مزيان وما تنساوش هادي راه فايت عندنا بان ULN بلس 1 راه انفيريور من 1 sur 7 ULN. يلا تبعوا معايا. عندي هادي ULN بلس 1 انفيريور من هادي وهادي براسها انفيريور من هادي.
هادي انفيريور من هادي وهادي راها انفيريور من يو ال ان. الو اش غنقول؟ دونك يو لي ان بلس ان راها انفيريور ستريكتومون من يو لي ان. دونك اش ممكن نقول على سويت يو لي ان؟ راها ستريكتومون ديكرواسونت. دونك الا كانت ستريكتومون ديكرواسونت دونك عندي الحق نقول بانها ديكرواسونت. عندك الحق تحيد ستريكتومون ولكن ما عندكش الحق تزيدها. الور لا سويت يو لي ان فرقوا بين لو تيرم جينيرال تاع لا سويت و لا سويت. لا سويت خصك دير البارونتيز مالها اي ديكرواسونت. في الحقيقه راها ستريكتومون ديكرواسونت. مزيان قالوا لي كو لي كونفيرجونت. دونك هنا في لا كونفيرجونس غنمشي نستعمل تيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون. كي داير عندنا لا سويت ديكرواسونت وشنو مونطرينا هنا؟ بانها مينوري بار زيرو. دونك ديكرواسونت او مينوري. دونك دابري هاد التيوريم ديال الكور تاع لي سويت شوفوا معايا ديك التيوريم واش كتقول لنا؟ تيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون كتقول لي بان تو سويت كرواسونت ماجوري راها كونفيرجونت وكاينه واحده اخرى هي تو سويت دي كرواسونت مينوري يكونفيرجونت. حنا اللي عندنا الكا الثانيه في هاد ليكزرسيس هذا. دونك اون ا يو لي ان مالها اي ديكرواسونت اي مينوري. اش كتعني هادي؟ هاد لا بروبريتي اش كتعني؟ نقدروا نقولوا هذيك هي لا ديفينيسيون. غنقولوا بان لا سويت يو لي ان اي مينوري بار زيرو. alors d'après le théorème de la convergence monotone شنو غنقول؟ U لي n la suite U لي n entre parenthèses مالها est convergente. مزيان ندوز معكم لا كاتريام كيستيون. كاتريام كيستيون بتيتا مونطري بار ريكورونس كو. دوك نحاول نمونطري بان ديك لا بروبريتي راه بار ريكورونس بوغ توت ان ابارتيان لان ايطوال. دونك اول حاجه قالوا لي ان ايطوال. دونك بالنسبه للفيريفيكاسيون ما يمكنش ندير فيريفيكاسيون بالنسبه لان ايكالا زيرو. غندير الفيريفيكاسيون بالنسبه لان ايكالا 1. دونك اول حاجه غنمشي نكالكولي يو دو 1. ترجعنا باش تلقى هنا يو دو 1 خصك تعطي لي ان زيرو. دونك عطينا 3 يو لو زيرو على 21 بلس يو دو زيرو. عطينا 3 على 21 بلس 1 اللي هي 3 على 22. وهاد 3 22 راها انفيريور من اش؟ من 1 اللي كتساوي لا ماشي من 1 انفيريور من 1 سور 7. 1 سور 7 على بيسونس 1. نعاود نكتبها. دونك عندنا يو لو 1 راه كتساوي 3 على 22 وهاد 22 راه انفيريور ستريكتومون من 1. دونك ديك لا بروبريتي اللي قالوا لي مونطريها بار ريفيرونس راها فري بوغ ان ايكالا 1. الإتابة الثانية شنو هي ليبوتيز دو ريكورنس. كيما قلت لكم قبيله شنو غديروا سوا ان نونتي ناتوريل نون نول حيت قالوا لي هنا ان ايطوال ومالو غناخدوه انفيكسيو
خودو كيف ما بغى يكون ولكن فيكسي خودو ثابت. دونك سيبوزون غادي نسيبوزي بان يو لي ان راه انفيريور من 1 sur 7 à la puissance n. واشنو خصني نمونطري؟ غتمشي هاد لا بروبريتي فيما لقيتي ان رومبلاسيها ب n بلس 1. مزيان. دونك اول حاجه on a d'après la question 2 on a u لي n plus 1 راه inférieur من 1 sur 7 u لي n. ها اي on عاوتاني شوف شنو غندير. عندنا نستعمل هاد شنو غندير؟ غنمشي هنا نملتيبلي في 1 sur 7. دونك هنا ملي غنملتيبلي هنا في 1 sur 7 وهنا في 1 sur 7 ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان 1 sur 7 راه ستريكتومون بوزيتيف. هنا غتعطينا نطبق هاد لا بروبريتي هادي تاع لي بيسونس ا فوا ا لا بيسونس ان راه هي ا لا بيسونس ان بلس 1. دونك غتعطينا هنا هي 1 sur 7 ا لا بيسونس ان بلس 1. الوغ شوف انا عندي هادي ولا عندي هادي انفيريور من هادي وهادي براسها انفيريور من هادي. دونك هادي غتكون انفيريور من هادي. الوغ شنو مزيان. ليطاب الاخرانيه شنو هي؟ هي لا كونكلوزيون. مزيان نمشي معكم لا كيسيون بتيت بي. قالوا لي ديتيرميني لا ليميت دو لا سويت يو لي ان. قلنا شنو؟ دابري بتيت ا عندي يو لي ان مالها انفيريور ستريكتومون من 1 sur 7 à la puissance n. و دابري لا بروميير كيسيون عندي يو لي ان راه سوبيريور ستريكتومون من 0. دوكا اش غندير هنا؟ غنمشي ندخل هنا لا ليميت وهنا لا ليميت وهنا لا ليميت. علاش؟ لان كنقلب على لا ليميت. غادي نمشي نابليكي هادي هاد لا بروبوزيسيون الاخرانيه. الوغ شنو لا ليميت كون ان طون فير بلس انفيني تاع زيرو. ردوا معايا البا شنو عندنا ستريكت ياك، ولكن ملي كتدخل لا ليميت ما كتغيرش لوردر ولكن كترجع اويغا. هادي عاوتاني غندخل نرجع اويغا ولكن خصك تدخل لا ليميت. ديما ملي تدخل لا ليميت ملي تكون عندك ستريكت ترجع اويغا لعافاك. دونك لا ليميت تاع زيرو هي زيرو و لا ليميت تاع هادي الا رديتو البال هادي راها ليميت ديون سويت جيوميتريك. دونك انا ابليكي هادشي اللي عندي هنا. اشنا هي هاد الكيو هادي عندي في هاد الحاله هي 1 sur 7. 1 sur 7 راه كتفيريفي هاد الكا هادي.
دونك لا ليميت غتكون كتساوي زيرو، ها هي زيرو. وخصني نقول علاش لان 1 sur 7 راه كومبري ستريكتومون اونتر موان 1 et 1. Donc la limite تاع u لان compris entre 0 et 0. Donc la limite égale à 0. ها هما دي زيكزيرس اخرين اللي باغي نخدمو. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.